بسم الله الرحمن الرحيم. أيها السادة والسيدات، مرحبا بكم في موريتانيا أرض الكرم والضيافة. إنه لشرف لنا أن نستقبل اليوم هذا الجمع الكريم من الضيوف المميزين من مختلف القارات في إطار حدث عسكري كبير نحظى بشرف استضافته، هو التمرين المشترك فلينتلوك 2020. سيتضمن هذا الحفل الفقرات التالية: كلمة السيد العقيد المنسق الوطني للتمرين، كلمة السيد اللواء قائد القوات الخاصة الأمريكية في إفريقيا، كلمة سعادة سفير الولايات المتحدة الأمريكية في بلادنا، كلمة معالي وزير الدفاع الوطني. بسم الله الرحمن الرحيم. Ladies and gentlemen, dear guests, welcome in Mauritania, land of generosity and hospitality. It's an honor for us to host this large number of guests from different countries during this big military event, the joint military exercise Flintlock20. The program will be as following. The speech of the Colonel National Coordinator of the exercise. The speech of the Brigadier General SOCAF Commander. The speech of His Excellency, the United States Ambassador in Mauritania. And the speech of His Excellency, the Defense Ministry of Islamic Republic of Mauritania. الكلمة الآن للعقيد المنسق الوطني للتمرين. The floor now is for the National Coordinator of the exercise Flintlock20 in Mauritania. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. معالي وزير الدفاع، السيد قائد أركان العمل للجيوش، السيد ولي أدرار، السيد رئيس المجلس التجاوي لولاية أدرار، سعادة سفير الولايات المتحدة الأمريكية في بلادنا، السيدة نائبة كاتبة الدولة الخارجية الأمريكية، السيد اللواء قائد القوات الأمريكية الخاصة في أفريقيا، السادة الضباط، السادة المنتخبون، أيها المشاركون. منذ أن قررت بلادنا تنظيم واستضافة تمرين فلينتلوك 2020 تم بذل جهود جبارة على مستوى المنسقية الوطنية للتمرين، حيث لم ندخر أي جهد من أجل البلوغ الهدف المنشود طبقا للأهداف المرسومة من طرف الأركان العامة للجيوش. وقد تجسد ذلك في إنجاز العديد من الأعمال المشتركة خلال المرحلة التحضيرية من أجل وضع تصور في سيناريوهات تدريب ثرية بالمعطيات تكتيكية، لكنها في نفس الوقت تضمن تحقيق هدف التمرين، وهو تنمية قدرات العملياتية لقوات الساحل الإفريقية في إطار شراكة متعددة الجنسيات. إن وجود هذا الكم الكبير من الخبرات العسكرية في جيوش من دول وقارات مختلفة في ميدان واحد ومن ضمن مناورة مشتركة سوف يوفر فرصة نادرة لتبادل التجارب والخبرات العسكرية، سبيلا
إلى تحييد مختلف أنواع المخاطر والتهديدات الأمنية التي تواجه العالم ومنطقة الساحل على وجه الخصوص. وفي الختام أشكر زملائي من مختلف الجنسيات المشاركة في التمرين على الروح المهنية والإيجابية في التعاطي خلال المرحلة التحضيرية، وأتمنى لجميع أفراد الوحدات المشاركة مقاما سعيدا بين ظهرانينا وحظا سعيدا للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكلمة الآن هي للسيد اللواء قائد القوات الخاصة الأمريكية في إفريقيا. The speech now is for the Brigadier General, South Africa Command. Good morning. This is my first trip to Mauritania, and I can't think of a better reason to be here than to welcome everyone to exercise Flintlock. صباح الخير. هذه هي زيارتي الأولى لموريتانيا، ولا يمكن أن أجد فرصة أحسن منها لأرحب بكم جميعا في تمرين فلينتلوك. I would like to extend a special thank you to our Mauritanian hosts for their hospitality and for leading us through this important engagement, and especially to the Minister of Defense and the Chief of Defense for making time to come out here for this exercise. أود أن أتوجه بالشكر الخاص إلى مضيفتنا موريتانيا على كرم الضيافة وعلى قيادتنا خلال هذه المرحلة. I know this is no small effort, and I appreciate all the work that has gone into preparing for this exercise. أشكركم على العمل الرائع الذي قمتم به لدعم هذا التمرين. أعي جيدا أن الكثير من التخطيط والتحضير قمتم به لكي يكون هذا الحدث اليوم ممكنا. I would also like to thank our Senegalese partners for their fantastic support in this year's exercise and their commitment to host next year, and I look forward to seeing many of you in Senegal next year. أود أيضا أن أشكر شركائنا السنغاليين على دعمهم الرائع للتمرين هذا العام وعلى التزامهم في استضافتنا العام المقبل. نتطلع إلى رؤية الكثير منكم في السنغال في نفس هذا الوقت من العام المقبل. In addition to our gracious host, I would also like to thank the ambassador and everyone at the U.S. Embassy in Nouakchott for their outstanding support. Without their diligent preparation and engagement throughout the planning and now execution phase of the exercise, this event would not be possible. أود أيضا أن أشكر سعادة السفير مايكل دادمان والجميع في السفارة الأمريكية في نواكشوط على دعمهم المتميز، فبدون تقديرهم ومشاركتهم الدؤوبة طوال مرحلة التخطيط والآن مرحلة التنفيذ لما كان هذا الحدث ممكنا. فشكرا جزيلا. I would like to take one moment to thank Morocco for flying their C-130s in support of this exercise. Without their contributions, many of your forces would not be able to participate in the valuable training that we have planned. As a C-130 pilot myself, I greatly appreciate the importance of our air assets and of getting our soldiers to the right place at the right time. Thank you for the support. والشكر موصول إلى المملكة المغربية على تحليقها بطائرات C-130 لدعم هذا التمرين، فبدون هذا الدعم لم تكن لتتمكن العديد من قواتكم من المشاركة في هذا التمرين المهم. بوصف طيار C-130 ثمن عاليا نقل جنودنا إلى المكان المناسب وفي الوقت المناسب، فشكرا لكم. I could spend hours thanking each and every participant for their contributions, energy, and investment to making this exercise a success. That alone demonstrates that the combined efforts of this community are what makes Flintlock more than just a military exercise. We are training together, sharing burdens, increasing our interoperability that builds the relationships and trust that we need so that we can continue to collaborate and cooperate to counter a common threat. يمكن أن أقضي ساعات أشكر كل مشارك على مساهمته القيمة لإنجاح هذا الحدث المهم. إن تضافر كل هذه الجهود معا هو ما يجعل فلينتلوك أكثر من مجرد تدريبات عسكرية.
إننا نتدرب معا ونتقاسم الأعباء معا، وهو ما يبني العلاقة والثقة التي نحتاجها حتى نتمكن من مجابهة التهديد المشترك. Whether you are a participant or an observer, whether you've been to Flintlock before or this is your nation's first time to participate, whether you fight with us side by side against violent extremist organizations or you work with us in other ways, your presence here today demonstrates your country's resolve to root out threats to peace and stability. إننا نثمن مشاركتكم جميعا، سواء الذين شاركوا في السابق أو الذين يشاركون في أول مرة، سواء كنتم تقاتلون معنا ضد المنظمات المتطرفة والعنيفة أو سواء كنتم تعملون معنا بطرق أخرى، فإن وجودكم هنا اليوم هو خير دليل على تصميم والاستقرار في الساحل. In the Sahel, we have seen these threats grow over the past year as terrorists continue to kill innocent civilians, close schools, disrupt markets. These violent extremist groups represent a threat not just to this region, but across the continent, even reaching out to many other parts of the world. ففي الساحل رأينا هذه التهديدات تنمو خلال العام الماضي، حيث يواصل الإرهابيون قتل المدنيين الأبرياء وإغلاق المدارس وتعطيل الأسواق. هذه الجماعات المتطرفة العنيفة لا تمثل تهديدا لهذه المنطقة فحسب، بل وحتى جميع أنحاء القارة، ويمكنها الوصول حتى إلى العديد من مناطق العالم الأخرى. This year's exercise will focus on communication. Our enemies that we face do not recognize sovereignty. They do not respect borders, and they do not protect human rights or dignity. They exploit grievances. They promote discord and chaos. They oppress the civilian population and attempt to destroy our children's future. To meet this challenge, we must continue to work together by improving our bilateral and multilateral relationships, building better communications, sharing information to build trust and understanding across the region. سيركز تمرير فلينتلوك هذا العام على الاتصال. إن أعداءنا لا يعترفون بالسيادة، إنهم لا يحترمون الحدود، إنهم لا يحترمون حقوق الإنسان وكرامته، بل إنهم يشجعون الفتنة والفوضى. إنهم يضطهدون المدنيين ويحاولون تدمير مستقبل أطفالنا. ولمواجهة هذا التحدي يجب أن نواصل العمل معا من خلال تعزيز علاقاتنا الثنائية والمتعددة الأطراف، وبناء آليات اتصال أفضل وتبادل المعلومات لبناء الثقة والتفاهم. Again, I'd like to reiterate my appreciation to Mauritania and Senegal, not only for your hospitality, but for the hard work and effort that you put into preparing for this exercise. Again, thank you to the Ambassador and his staff for your hard work to make this event possible. And finally, thanks to everyone here and all of your forces who are here to participate. We must continue to use events like this to build trust, support, and interoperability so we can win today's fights and secure the future for those generations yet to come. مرة أخرى شكرا سعادة السفير مايكل داغمان وفريقه في السفارة الأمريكية بنواكشوط على العمل الشاق الذي بدونه ما كان هذا الحدث ممكنا. نشكركم جميعا، كما نشكر قواتكم الموجودة هنا للمشاركة في هذا الحدث الهام. يجب أن نستخدم حدثا كهذا لبناء الثقة وتعزيز التعاون المشترك حتى نتمكن من الفوز بمعارك اليوم وتأمين المستقبل للأجيال القادمة. I look forward to a safe and successful Flintlock exercise. I look forward to hearing your feedback and hope to see many of you and your troops throughout the exercise. Thank you. نتمنى لفلينتلوك الأمن والنجاح ونتطلع إلى سماع ملاحظاتكم ونأمل أن نرى الكثير منكم وجنودكم طوال هذا التمرين، وشكرا جزيلا. الكلمة الآن هي لسعادة سفير الولايات المتحدة الأمريكية المعتمد في بلادنا. Now, the speech of His Excellency the United States Ambassador in Mauritania.
Minister of Defense Sanana, General El Amin, Monsieur Le Wali, all the representatives of Adrar and Atar who are here today, Brigadier General Anderson, and our military colleagues from the United States, Mauritania, and all of the countries involved in Flintlock this year. Assalamu alaikum. Good morning, everybody. معالي وزير الدفاع الوطني السيد حنان الوسيدي، الجنرال أندرسون، الوالي الأدراب، المنتخبون المحليون، الزملاء العسكريون من الولايات المتحدة الأمريكية وموريتانيا وجميع الدول المشاركة. السلام عليكم. It's a great pleasure to be here in Atar to open Flintlock 2020. I was here just a year ago in Atar to close Flintlock 2019, the outstation that was here, and then went on to Ouagadougou for the closing ceremony there. As I said last year, February here in Atar, events like this are critical to building the interoperability that is essential for us to win the fight against the terrorist threat. صباح الخير، إنه لمن دواعي السرور والغبطة أن أحضر هنا في مدينة أطار للمشاركة في حفل افتتاح فلينتلوك 2020. لقد كنت هنا في هذا المكان بالذات منذ عام للمشاركة في حفل الاختتام الجزئي لفلينتلوك 2019 ثم في واغادوغو لحضور حفل الاختتام الكلي. وكما قلت في حفل الاختتام العام الماضي فإن حدثا كهذا مهم للتعاون المشترك من أجل كسب الحرب ضد التهديد الإرهابي. We know that Mauritania has long been a strong supporter of Flintlock. You hosted the exercise in 2013, and you've regularly provided the outstations as you did last year. But Flintlock is just one example, one element of a very strong U.S.-Mauritanian security partnership. My government is very proud that with American support and training, Mauritania's military has been so successful in confronting the terrorist and extremist threat over the past decade in Mauritania. لقد كانت موريتانيا ولا تزال داعما قويا لفلينتلوك. فقد استضفتم هذا التمرين سنة 2013 وقمتم بتوفير الدعم بانتظام كما فعلتم في العام الماضي. إن تمرين فلينتلوك هو مكون واحد فقط من مكونات الشراكة الأمنية القوية بين الولايات المتحدة الأمريكية وموريتانيا. إن حكومة بلدي فخورة جدا بأن الدعم والتدريب الذي قدمته للجيش الموريتاني ساهم بنجاحه في مواجهة تهديد الإرهاب والتطرف على مدار العقد الماضي. I want to thank Brigadier General Anderson and through you all of the team at South Africa for your continued efforts to build the capabilities of our Mauritanian partners. Thank you for being here today, General Anderson, and for the strong partnership that we've had over the past year that is going to make certainly Flintlock 2020 a great success. أود أن أشكر جنرال أندرسون وجميع أفراد القوات الأمريكية الخاصة في إفريقيا على جهودهم المستمرة للمساهمة في بناء قدرات شركائنا الموريتانيين. شكرا على تواجدكم هنا اليوم الجنرال أندرسون وعلى الشراكة القوية بيننا خلال العام الماضي لإنجاح فلينتلوك 2020. I want to also recognize the presence here this morning in Atar of my friend and colleague Whitney Baird, the Deputy Assistant Secretary of State for West African Affairs and African Peace and Security. Whitney, thank you and your team at the State Department for the great support for Flintlock and for all of your efforts to promote peace and partnership with Mauritania and with all the countries of the Sahel. اسمحوا لي أن أرحب أيضا بصديقتي وزميلتي ويتني بيرد، نائبة مساعد وزير الخارجية لشؤون غرب إفريقيا والسلام والأمن. ويتني، شكرا لكم ولفريقكم بوزارة الخارجية لدعمكم لفلينتلوك وعلى جهودكم لتعزيز السلام والشراكة مع موريتانيا وجميع بلدان منطقة الساحل. Mr. Minister, Chief General El Amin, Colonel Eli, and all of the members of the Flintlock planning team in Mauritania, thank you for the strong partnership and for being such fantastic hosts. I would also like to say the same to our counterparts who are in Senegal, who are also launching the Flintlock outstation at Ches. Just as Flintlock is an enduring sign of the partnership between the United States and Mauritania, this year, Flintlock is a sign of the partnership between Mauritania and Senegal. And of course, that partnership will be on full display later today when President Macky Sall arrives in Nouakchott. معالي الوزير حنان، قائد أركان العام للجيوش، فريق محمد الشيخ محمد أمين، العقيد الرلي، المقدم سليمان وجميع أعضاء فريق التخطيط لفلينتلوك. شكرا لكم على الشراكة القوية وعلى كرم الضيافة. بالطبع ينطبق الأمر نفسه على نظرائكم في السنغال الذين يطلقون محطة فلينتلوك الخارجية في تشيس. وبما أن فلينتلوك هو علامة ديمومة شراكة بين الولايات المتحدة وموريتانيا،
دعوني أيضا نذكر أن فلينتلوك هو أيضا علامة للشراكة القوية بين موريتانيا والسنغال، والتي ستتجسد في وقت لاحق اليوم عندما يصل الرئيس ماكي سال إلى نواكشوط. The strong bilateral partnership between the United States and Mauritania will only grow as Mauritania takes on the leadership of the G5 Sahel at the summit in Nouakchott next week. As Undersecretary of State David Hale told President Ghazouani when he was here in Nouakchott just last week, we look forward to working ever more closely with President Ghazouani and the Mauritanian government over the coming year in supporting the efforts of the G5 countries to create lasting stability across the Sahel. سوف تنمو وتتعزز الشراكة الثنائية القوية بين الولايات المتحدة الأمريكية وموريتانيا عندما تتولى موريتانيا قيادة مجموعة الساحل الخمس في القمة الأسبوع القادم. فكما قال وكيل وزارة الشؤون الخارجية المكلف بالشؤون السياسية السيد ديفيد هيل للرئيس فخامة الرئيس محمد بن الشيخ الغزواني الأسبوع الماضي، إننا نتطلع إلى العمل بشكل أوثق مع الرئيس محمد بن الشيخ الغزواني والحكومة الموريتانية خلال العام المقبل من أجل دعم جهود دول مجموعة الساحل الخمس لخلق استقرار دائم في منطقة الساحل. So let me conclude by saying to all the troops gathered here today in Atar, to those in Nouakchott, in Kaidi, in Chez, I wish each of you the best of luck with this exercise. I look forward to joining you in 2 weeks to see firsthand the results of your joint efforts and to celebrating the lasting achievements of Flintlock 2020. Shukran. إلى جميع القوات المجتمعة هنا اليوم في أطار وإلى أولئك الموجودين في كيهيدي ونواكشوط وتيس، اسمحوا لي أن أتمنى لكم كل التوفيق في هذا التمرين. نتطلع إلى الانضمام إليكم بعد أسبوعين لمعرفة نتائج جهودكم المشتركة والاحتفال بإنجازاتكم في فلينتلوك 2020 وشكرا جزيلا. أيها السادة والسيدات، الكلمة الآن لمعالي وزير الدفاع الوطني. Ladies and gentlemen, the speech now is for His Excellency the Defense Ministry of Islamic Republic of Mauritania. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبيه الكريم. السيد الوالي، السيد قائد الأركان العامة للجيوش، السيد رئيس المجلس الجهوي لولاية أدرار، سعادة سفير الولايات المتحدة الأمريكية في نواكشوط، السيدة نائبة كاتب الدولة للخارجية الأمريكية، السيد اللواء قائد القوات الأمريكية الخاصة في إفريقيا، السادة ضباط الصف والجنود، السادة المنتخبون، أيها المشاركون. يسعدني أن يجمعنا اليوم حدث هام ذو طابع عسكري نوعي بناء تشارك فيه جيوش 34 دولة صديقة سعيا إلى تحقيق أهداف سامية في المنطقة والعالم، وعلى رأس تلك الأهداف تحقيق السلم في منطقة تستحق شعوبها الأمن وتسعى حكوماتها جاهدة إلى تحقيق الاستقرار بكل الوسائل الناجعة عبر مقاربة فكرية تنموية وأمنية طموحة. هذا الحدث الهام هو تمرين فلينتلوك 2020 الذي تستضيفه بلادنا للمرة الثانية. واسمحوا لي هنا أن أرحب بكل المشاركين في هذا التمرين من جيوش الدول الصديقة في موريتانيا أرض التسامح والاعتدال والإخاء. أيها السادة والسيدات، إننا إذ نقف اليوم هنا بأقدامنا راسخة على أرض موريتانيا بهذا العدد من الرجال والنساء من أصحاب الكفاءات المهنية المتميزة، فإننا نمهد للرفع من كفاءة جيوشنا للتصدي
إلى كل ما من شأنه أن يزعزع الأمن والاستقرار في المنطقة. فأنتم أيها الضباط وضباط الصف والجنود المشاركون لستم حملة سلاح فقط، وإنما تحمون منظومة من القيم الإنسانية المشتركة النبيلة. أيها السادة المشاركون، لقد بنت موريتانيا مقاربتها الأمنية على استراتيجية متعددة الأبعاد، تقوم على إنشاء جيش متكامل الأركان ومقاربة فكرية وسطية وسياسة تنموية ناجعة وترسانة قضائية قوية. ونحن مستعدون لتقاسم تجربتنا معكم والاستفادة من تجاربكم من أجل تحقيق الأمن والاستقرار المنشودين. أيها السادة والسيدات، إن هدفنا المشترك من هذا التمرين هو رفع الجاهزية القتالية، مما يمكن قواتنا من خلق الظروف المواتية لتنمية متكاملة. فالمعركة ضد التطرف العنيف تحتل الأولوية لأنها معركة تنموية بامتياز، وأنتم إذ تسعون إلى تحقيق الأمن والاستقرار فإنكم تساهمون في تأمين أسباب الرفاهية لمجتمعاتنا. أيها السادة والسيدات، إن للتمارين العسكرية المشتركة بين الدول أهمية استراتيجية في تطوير الجيوش الحديثة، حيث تحصل على خبرات جديدة مما يشجع روح الابتكار ويزيد الثقة المتبادلة والمهارة المكتسبة. وهذا هو الهدف المنشود من وراء مثل هذا التمرين. أيها السادة والسيدات، إنني أتمنى النجاح لتمرين فلينتلوك 2020 في تحقيق كل أهدافه، أثمن عاليا الدعم المتميز الذي قدمه شركاؤنا في قيادة القوات الأمريكية في إفريقيا، خاصة في مجالات التخطيط والتأطير، مما عمق تجربة ضباط الجيش الوطني وأكسبهم مهارات عسكرية نوعية. وأخيرا أرحب بكم مرة أخرى وأتمنى لكم مقاما سعيدا، وأعلن على بركة الله افتتاح تمرين فلينتلوك 2020. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.